قال لك ترامينا لي حنا الارض ديالو تشراها، عاد تفاجئ بانه حنا بنينا فيها عشوائي وسكننا فيها. قال لك انا يا ملي انا راه جا هوايا وهضرت معاه، قال لي انا ما عارفهاش شريتها، قال لي اكثر من 30 عام هذه باش شاريها. قضية في يد المحكمة دازت، حكمت الابتدائية بالطرد، عاودنا استانفنا، حكمت ثاني بالطرد. ها هي شاري في 2021 وداعينا في 2019، داعينا ها هي دعوه من اجل الطرد من الاحتلال بدون سند. ها هي البقعة اللي شرا السيد، ها الخبرة، لان الارض ديال الاجانب ها هي في الرقم ديالهم اللي باش محفظينه هما، ها هي الرقم ديالهم كتضم هاد البقعة كاينه جزء من هاد ال titre، هاد البقعة كاينه جزء من هاد ال titre ديال النصارى. قال لي بالطرد طرد واستانس وحاكمين عليا تاني بالطرد، وقال لي ما تشدي لا ريال لا جوج، خرجي. قال لي بحال هكا سكنتي، قال لي 72 عام خرجي خليني، قال لي ندير شغلي. دابا ملي جيت نشوف انايا اصل الملك لقيته في 2007 اللي باعت ليه به العمران. جيت نشوف انا هاد الاصل الملك منين جا العمران، ملي ها هو بقيت كنبحث حتى ها هو الاصل الملك لقيته ولا ارض سولالي، ارض ديال سيدي بوزيد. ها هو العسيب اللي ما نبيعوش، ها هو اللي بالحمر باعت هاد البقعة، ها هي باعت، والبقعه الاخرى باقا ما نبيعوهاش، ها هي، وهاد البلاصة الاخرى باقا ما نبيعوهاش. هذيك تباعت بعقد سولالي، تباعت لانها سولاليه، هذه اصلها سولالي هذه، وعندها رقم ديالها ديال التحفيظ، وهنا الارض الموقع ديالها ها رقمها ديال التحفيظ. اراضي السولاليه لا علاقة لنا بها، حنا اراضي سولاليه وعندها رقم محفظ، وهنايا الارض ديال النصارى عندها رقم محفظ على الارض محفظة، كتدخل على الارض محفظة ما لا يعقل. ها هو شاري ارض عارية، بيعي لي ارض عارية. اذا ما شاريش هنا السيد شاري التزوير، ما شاريش هنا، اذا شاري في عندهم هما، شاري من عند السولاليين، شاري شي ارض بعيدة وجا حفظ هاد الارض اللي كاينه هنايا. باجي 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 موجي موجي موجي. انا بغيت نفهم كيفاش دارت المحافظة، كي دارت المحافظة تحفظت هاد الشيء، واش وقتاش تعبرت، وقتاش دار ليها الرسم ديالها، وقتاش تعبرت. انا بغيت نفهم كي دارت المحافظة تحفظتها وهي عندها وهي محفظة، ودخلت رقم ديال التحفيظ على ارض اخرى على هاد الارض. 8:30 دخل واحد دري هرس رقب الطلعة ودخل، جاي داخل صافني انا قعدت على الكرسي تمايا، حتى خرجت شعري مهنشر كل شيء. قال لي، قلت ليه انا تعبني واش الدري تيجري على دجاجه، قلت ليه اش بغيتي؟ قال لي بغيت انا نقلع هاد الشوك ونقي هاد الشوك. 411 متر شاري ب 27 مليون. واش عباد الله هاد الارض تاع 27 مليون؟ واش هاد الارض تاع 27 مليون ومكملينها دايرها بعقد، ها العقد البيع، ارض سولاليه. واش هادي ارض سولاليه؟ راه ارض تاع مالي، راه تاع الاجانب. راه كان جدي عساس هنايا، وجده كانت هنا عساس، امي الوالدة هي في عمرها 72 عام راه زايدة هنايا، هو دايرة ارض سولاليه ها هي. واش الارض كتعاود تحفظ جوج مرات؟ هاد العقد عنده رقم ديال التحفيظ وحده، والرقم ديال النصارى عنده رقم التحفيظ. عباد الله 411 متر غتبيع ب 27 مليون وسط الفيلات. سولوا الفيلات بشحال مبيوعين، ها هما كاملين واش مبيوعين بها الثمن؟ ها هو راه اكثر من 500 مليون هنايا. حكاية ديال الوكيل العام دايرة فتح تحقيق، ها هي، ودليت بالوثائق كاملين والملف تحكم صالحه. راه مسكنينا. خلاونا مسكنونا وتيسوها علينا، وجاو خوتنا بغا يكرفوا علينا ويخرجونا يشردونا.